اللي شفتها بعيني خوتي، او ما كانش قبايلي مجرجر في اوروبا. تحياتنا للقبايل. صح. خويا انت جيت جديد. وا. رحت لبرباس. رحت لبرباس لقيت قبايلي، عندي صحيبي قبايلي حتى لتم راجل. تمام، رحت مارساي، رحت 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 لمارساي، وا درتها كامله. نتحداكم كاين فوق ثلاث قبايل يبيعوا الدخان؟ كانش قبايلي. كان الصح ما كانش. قبايلي jamais جا باع الدخان، jamais. ما يبيعوش الدخان، صح، يجيو بالحرفه ما شاء الله. ما يجيش بالحرفه القبايلي، لا مش القبايل كي يوصل عندهم ثقافة تاع يوصل لازم ولد حومته وفاميلته يحل عليه الدار ويسكنوا ويخدموا ويعطيه الدراهم، هذه obligé عليهم هما. بصح مارسي كان ربي يبارك، انا شفتها في غير في مارسي. اسمح، الناس الغربة مارسي ما شاء الله. اسمح لي دقيقه، الناس الغربة هضروا لي اذا راني غلط، واش كاين قبايلي يبيع الدخان؟ قبيل كل حاكمين الشركات، حراك يخدم في شركه، حراك بدارو. القبايلي كيجي عند عمو، عمو يحل عليه الباب، شي يعني غلطه؟ انا غلطه؟ شوف خويا، كاين واحد قال لي غلط. ماكش ساكن في اوروبا؟ كاين. ماكش ساكن في اوروبا، ماكش ساكن في اوروبا. اسلام، انا نعرف عندي، قلت لك هذا الصحيبي القبايلي هذا او اسمه زيكو، dédicace ليهم في باريس. والله يا خويا جا في السريع هو، فهمتي؟ جا في السريع تسمى لاباس بهم، هو عنده métier يا خويا، دا انسان حفاف حتى لتم، حتى لتم اسلام راجل وتعاشروا. اخويا انا في الغربة دي لقيت ولقيت اسلام، انا هنا وقتها شفت غربه غربه كي جيت لالمان اسلام. خوتي اسمح لي دقيقه، خوتنا اللي قلتوا لي انا غلط، اذا انت ما شفتش بعينك هذيك قول غلط على روحك. ناس بارباس معايا هنايا حراقه، اهضروا الحراقه، حراقة برشلونه، حراقة باري، حراقة مارساي، ليون، واش شفتوا قبايلي يبيع الدخان؟ انا مش انا اللي نعرفه ما يبيعش الدخان. تلقى قبايلي بات برا، قبايلي بات برا. مستحيل يا اسلام. ربي يبارك، شغل لاباس بها مسكين، معظم الناس هو كاين وكاين. اسمع، اللي قاعد تكتب لي غلط، زوز كاين زوز ولا ثلاثة قالوا لي غلط، اقسم بالله ما شفت اوروبا وما شفتها وما عشتها. قول غلط انت اللي تكتب غلط، والله ما عشت في اوروبا. مريض انت، تلقى قبيل حنا نتجرجروا، فهمت؟ عنابي مجرجر، شاوي مجرجر. الشرقي يتجرجروا اخويا. جميع الولايات يجيو يتجرجروا، من بعد يفرج عليهم ربي. لكن القبايلي، تحياتي للقبايل نموت عليهم، ولكن القبايلي ما يتجرجرش في اوروبا خويا العزيز. نعطيكم دليل، هذاك الطفل القبايلي اللي طلع عندنا لهنايا وصل اليوم خدم غدوه. اسلام بس حبيت نفهمك لتحت وما كانش غربه اسلام، باه نكونوا واضحين. ايطاليا الغربه، الغربة وين تطلع الفوق وين تزيد الغربة وين قاصحة الفوق شويه، المانيا تحيره اسلام، كنا ان شاء الله مكتوبة.